محمد وما أدراك ما محمد، هو نبينا وحبيبنا النبي المصطفى والرسول المجتبى، سيد الأولين والآخرين، شفيع المذنبين بإذن الله. كان أعدل الناس وأصدقهم حديثا وأعظمهم أمانا وأهجاهم إقداما وأكرمهم عطاء، أوفى الناس بالعهود وأوصلهم للرحم بين الناس لقضاء حوائجهم، إنه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. متى ولد صلى الله عليه وسلم وأين؟ ولد يوم الاثنين في شهر ربيع الأول في مكة. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم الاثنين فقال ذاك يوم ولدت فيه. اسم والد النبي صلى الله عليه وسلم ومتى مات؟ اسمه عبد الله بن عبد المطلب، ومات قبل مولد النبي صلى الله عليه وسلم. وقد ذكر الله يتم النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن فقال سبحانه وتعالى ألم يجدك يتيما فآوى. وكان في المدينة عند أخواله بني عدي بن نجار، وكان في مهمة تجارية ومات ومرض هناك. ما اسم والدة النبي صلى الله عليه وسلم؟ اسمها آمنة. ما نسب النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال ابن حجر هو خير أهل الأرض نسبا على الإطلاق، فآيلته تندى إلى سيدنا إسماعيل بن سيدنا إبراهيم، فهو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب إلى الآخر. ولذلك لم يستطع أبو سفيان أن ينكر علو نسب النبي صلى الله عليه وسلم رغم عدائه له قبل إسلامه، فقال هو فينا ذو نسب. من مرضعات النبي صلى الله عليه وسلم؟ ثويبة مولاة أبي لهب ثم حليمة السعدية. هل اسم الرسول محمد فقط؟ قال عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لي أسماء، أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي، وأنا العاقب الذي لا نبي بعد. كم مرة ذكر النبي صلى الله عليه وسلم باسمه محمد في القرآن؟ 4 مرات. قال تعالى وما محمد إلا رسول، وقال تعالى محمد رسول الله، وقال تعالى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، وقال تعالى وآمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد. وأما أحمد فقد ورد في القرآن مرة واحدة في حكاية عيسى ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. متى نزل الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يوم الاثنين لحديث أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم الاثنين فقال ذاك يوم ولدت فيه ويوم بعثت فيه. اذكر مراحل الدعوة في خلال حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. المرحلة الأولى الدعوة سرا واستمرت 3 سنوات، والمرحلة الثانية الدعوة جهرا واستمرت بقية حياة النبي صلى الله عليه وسلم. اذكر أول من أسلم. من النساء خديجة بنت خويلد، ومن الرجال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى. طيب اذكر بعد أساليب المشركين. اتهامات الباطلة بسبب الناس، اتهموا بالكذب وقالوا هذا ساحر كذاب، اتهموا بالسحر إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا، واتهموا بالكذب وقالوا هذا ساحر كذاب، اتهموا بالجنون ويقولون إنه مجنون إنه لمجنون. طيب متى كانت هجرة الأولى وإلى أين كانت ولماذا؟ كانت الهجرة إلى حبشة في السنة 5 من البعثة لأجل الفرار بالدين من بلاد الفتنة إلى بلاد الأمان. طيب متى وقعت الإسراء والمعراج وما الفرق بينهما؟ وقعت قبل الهجرة بالاتفاق وبعد مبعث مكة، وقد اختلف متى كانت، فقيل قبل الهجرة بسنة وقيل ب3 سنوات وقيل ب5 سنوات، والله أعلم. وأما الفرق بينهما فالإسراء هو سير جبريل بالنبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى مقدس، وأما المعراج فهو السلم الذي عرج به النبي صلى الله عليه وسلم من الأرض إلى السماء. طيب لماذا هاجر النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة؟ ورد في الحديث رأيت في المنام أني أهاجر من مكة إلى أرض بها نخل، فذهب ظهري إلى أنها اليمامة أو حجر، فإذا هي المدينة يثرب. طيب كم شهرا سلى النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة إلى المقدس، ومتى حولت القبلة إلى الكعبة؟ 13 أو 17 شهرا، وحولت الكعبة في السنة 2 من الهجرة في شعبان. طيب ما هو موقف المسلمين والمشركين والمنافقين واليهود في تحويل الكعبة؟ أما المسلمون فقالوا سمعنا وأطعنا وقالوا آمنا به كل من عند ربنا، وأما المشركون فقالوا كما رجع إلى قبلتنا يوشك أن يرجع إلى ديننا، وأما المنافقون فقالوا
ما يدري محمد أين يتوجه، إن كانت الأولى حقا فقد تركها، وإن كانت الثانية إلى الحق فقد كان على باطل. وأما اليهود فقالوا خالف قبلة الأنبياء قبلته، لو كان نبيا لكان يصلي إلى قبلة الأنبياء. طيب، فمتى كانت حجة الوداع؟ في العام العاشر من الهجرة. متى بدأ مرض النبي صلى الله عليه وسلم؟ بعد عودته من حجة الوداع بحوالي 3 أشهر. ومتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال ابن كثير: ولا خلاف أنه صلى الله عليه وسلم توفي يوم الاثنين من شهر ربيع الأول. طيب، كم كان سن النبي صلى الله عليه وسلم عندما توفي؟ توفي النبي صلى الله عليه وسلم وهو ابن 63. وعن أنس رضي الله عنه قال: قبض على الرسول صلى الله عليه وسلم وهو ابن 63، وقبض أبو بكر الصديق رضي الله عنه وهو ابن 63، وقبض عمر وهو ابن 63، وقد دفن في حجرة عائشة رضي الله عنها. طيب، جزاك الله خيرا.